السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير. طبعا الليلة آخر يوم في 2022 وبكرة إن شاء الله أول يوم في سنة 2023. أسأل الله العظيم أنه ربنا يجعلها سنة خير وسعادة لنا كلنا، وربنا يحقق لنا كل أمنياتنا وأهدافنا فيها. أنا سعيدة جدا بكل الناس اللي تفاعلت معي في الفيديو الفات ورسلوا لي أمنياتهم سواء في الواتساب أو الماسنجر. رسلوا لي أهدافهم وأمنياتهم للسنة الجديدة، إن شاء الله ربنا يحققها كلها. والناس اللي كتبت كده تمام، والناس اللي ما كتبت تلحق تكتب باقي الليلة وبكرة إن شاء الله. وإن شاء الله زي الوقت ده نقعد ونجرد نشوف نحن حققنا شنو وباقي لنا شنو. الليلة جاياكم بخاطرة نبدأ بها السنة الجديدة إن شاء الله، واللي هي استشعار النعم. الحمد لله ربنا مان علينا بكمية من النعم، يعني لا تحصى ولا تعد. ابتداء من الصحة، من النفس الطالع ونازل ده، وجود أطفالنا حولنا معافين سليمين. ربنا محقق لنا كمية من الحاجات اللي نحنا فوق ما كنا نتخيل، يعني الحمد لله. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده يملك قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بأسرها. يعني الحمد لله نحن هسه عندنا يعني الصحة والعافية في أجسادنا وفي أهلنا وفي أولادنا، ومعافيين في أجسادنا نحمد الله تعالى، وعندنا قوت يومنا، ويعني مفروض وآمنين في سربنا اللي هو وطننا، يعني اللي نحن عايشين فيه وده آمن جدا. فدي كلها نعم مفروض نحمد الله. حيزت له الدنيا بأسرها، يعني ما فضل له شي تاني. فالزول مفروض يحمد الله على كل النعم دي. وجود أهلك حولك، تكاتف أخوانك معاك، وجود أصحابك حولك، أولادك الحمد لله سليمين معافين، ربنا موفقهم ليك. كل الحاجات دي مفروض نحن نحمد الله عليها. الصحة، يعني الصحة دي نعمة كبيرة جدا. السمع، البصر، الكلام، كونه الواحد فينا قادر يقوم يتحرك براه، دي كلها نعمة يا جماعة. نحن الواحد من كترة ما أنه تعود عليها بقت روتين في حياته، والله ما بيحمد الله عليه. مفروض نحمد الله صباح ومساء. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. نبدأ سنتنا السنة دي باستشعارنا للنعم دي. وكل زول يعني فينا عنده نعم حوله هو يتعود عليها وبقت روتين في حياته وما بيحمد الله عليها. وكمان في ناس الواحد تلقاه يلح بالدعاء على نعمة معينة لحد ما تجيه، وبعد كده يقعد كمان للأسف يتذمر منها. يعني مثلا زول يدعي الله لوظيفة معينة مثلا أنها تجيه، طبعا الوظيفة معينة دي معناها حتكون رهيبة، ففي شغل زيادة فيقعد يتضجر من شغله الكتير. لا، انت نعمة تمنيتها من الله تحمد الله عليها، حتى لو كان شغله كتير ما انت حاجة تمنيتها يعني. فالواحد يحمد الله عليها. الواحدة تمنت انه ربنا يرزقها الذرية الصالحة، يعني اكيد ما في اولاد حيكونوا هادئين والحياة تكون سموز، يعني اكيد حيكونوا مشاغبين ومتعبين. ليه الواحدة تتضجر من اولادها وانهم تعبوني وما بعرف، يعني انا تعبت جدا منهم كده. الواحدة تحمد الله على النعمة اللي عندها، والزول مفروض يعني ما يتضجر من الحاجات اللي في يده وعنده. أسأل الله العظيم أنه يمتعنا بها وما يحرمنا منها، ويوفقنا لما يحب ويرضى. وسنة سعيدة إن شاء الله علينا كلنا، وفتكم بعافية وفي أمان الله.